وددت أن أفتتح هذه الكلمة بما اكتشفته منذ بضعة أيام بخصوص الجمعية الفرنسية للقانون الدستوري. قدمت الجمعية الفرنسية للقانون الدستوري بمناسبة قرار صادر عن المجلس الدستوري الفرنسي وهو المحكمة الدستورية لفرنسا بخصوص قانون تجريم، مش تجريم للتطبيع لكن قانون تجريم نكران الإبادة، وأقر المجلس الدستوري بعدم دستورية هذا النص. قامت الجمعية الفرنسية بملتقى يشبه إلى حد بعيد ملتقانا اليوم ونشرت فعالياته، وفي افتتاحية الملتقى كان عبارة على تعليق أو قراءة للقرار الصادر عن المجلس الدستوري الفرنسي في الغرب. وما لفت انتباهي هو التصدير الذي قدمته الجمعية الفرنسية للقانون الدستوري بخصوص الملاحظات التي قدمتها. استسمحكم قراءة بعض المقتطفات باللغة الفرنسية. Il a paru opportun aux membres sous-signés, يعني أعضاء مكتب الجمعية الفرنسية للقانون الدستوري de cette association, de présenter aux membres du Conseil constitutionnel les observations suivantes. Elles ne s'inscrivent pas dans une perspective polémique et ne doivent en aucun cas être considérées comme le soutien ou la défiance de l'une des deux parties. كما ورد على لسان المكتب إحالة على التجارب المقارنة في الغرب، وأضاف nombre d'associations d'intérêt général ou de centres de recherche universitaires considèrent que la participation au débat public fait partie de leur mission et ils contribuent ainsi à faire avancer la réflexion sur les sujets qui les concernent. هذا فقط كان لوضع هذا الملتقى في إطاره ولبيان أن اهتمام الجمعية التونسية بالقانون الدستوري بشأن وين كان قال غازي منذ حين في ظرف او استاذ مصطفى بالطيب في تقديمه للملتقى في ظرف يعني سخون، لكن هذا ما يمنعش ما ينحيش الطابع العلمي للاعمال نتاع الجمعيه اللي صحيح الهدف الاول نتاعها هو دعم التدريس القانون الدستوري، لكن كذلك اناره الراي العام حول قضايا تهم بدرجه اولى الراي العام، خاصه في ظرف كيف ما الظرف هذا اللي يعني يتمثل في انتقال ديمقراطي. هذه يعني حبيت نفتتح الكلمه الوجيزه نتاعي في المساله هذه. بعض الملاحظات العامه قبل الدخول في القرار الذي يعني ابدي بشانه هذا التعليق. الملاحظه الاولى متعلقه ب انه على عكس ما قال غازي منذ حين نستسمح في ان ما نقسموش نفس الراي. كلنا يعلم أنه بين ظفري معركة الحقوق والحريات لم تحسم بصدور النص الدستوري، اللي يعتبر العديد على حق أنه جاء بإضافات هامة جدا في خصوص ضمان الحقوق والحريات. لماذا؟ لأنه في اعتقادي عملية كتابة الدستور لم تنتهي بعد، وأحيل على غوستافو زاغرابيلسكي اللي هو رئيس المحكمة الدستورية الإيطالية واللي هو كان وراء نظرية لا دوكترين دو دروا فيفون، واللي يعتبر أنه كتابة الدستور هي عملية مستمرة واللي أهم أطراف فيها هي الأعضاء نتاع الجارديان دو تومبل، الأعضاء نتاع يعني الهيئات الموكول لها عملية مراقبة دستورية القوانين. وهذه المسألة تهمنا بدرجة أولى لأنه عديد منا رأى في النص الدستوري مع كل ما جاء فيه من مواقف تقدمية مقارنة بدستور 59 أنه جاء بسبب التوافقات التي اضطر إلى الوصول إليها أعضاء المجلس التأسيسي إلى أحكام غالبا عامة لم نقل يعني يشوبها التضارب. لهذا السبب تدخل ووظيفة الأعضاء مثل هذه الهيئات، هيئة مراقبة دستور القوانين، هو تدخل حاسم في تحديد الملامح، لا أقول النهائية لكن الملامح العملية للنص الدستوري، ويعني أعمالها هي التي ستبعث الحياة في النص الدستوري الذي إلى حد الآن أو هو مجرد نص، إذن ستنتشله من طبعه الجامد لتدخل عليه هذا النفس الحي. إذن
أعتقد أن الجميع يعلق آمال كبيرة وكبيرة جدا على هذه الهيئة، ونعلم أن ربما الآمال اليوم ضربت إلى حد ما، لكن لنقول أنه بالنسبة للمحكمة الدائمة التي ستنشأ سنقول أن لا نعلق عليها آمالا كبيرة. وهذا ما سيجرني إلى الملاحظة الثالثة. الملاحظة الثالثة متعلقة بمسألة المسؤولية الموكولة للقضاء عامة ولمحكمة دستورية أو هيئة مكلفة بمراقبة دستور القوانين بشكل خاص. كلكم يذكر المعركة التي دارت داخل المجلس التأسيسي وخارجه حول استقلال القضاء، وتخوفات بعض الجهات، تخوفات التي استغربنا لها أحيانا من استقلال القضاء، لأنه رأى البعض أن استقلال القضاء يمكن أن يؤول إلى تغول القضاء، لكن ما لم تدركه الأطراف التي كان لهذا الموقف أنه لاستقلال القضاء ثمن أو مقابل هام جدا. المفروض أن لا نخشى من استقلال القضاء، لأنه القاضي مضطر لتعليل القرارات التي يصدرها، والتعليل الذي في جزء كبير منه ينبغي أن يكون تعليلا قانوني هو الذي من شأنه أن يرفع هذا التوجس من السلطة المتاحة للجهات القضائية. هذا التعليل هو الذي افتقدته كما ذكر ذلك منذ حين القرارات التي نحن بصدد التعليق عليها أو الدعوة إلى التفكير بشأنها اليوم. وهذا أمر يعني يبعث على التخوف حول مستقبل هيئة الرقابة، باعتبار أنه تعليل القرارات هو أهم جانب من شأنه أن يعطي ثقة المتقاضين وثقة المواطنين بشكل عام في الجهات القضائية، خاصة الجهة القضائية التي ستحدد مصير المواطنين والمواطنات، باعتبار أن المحاكم الدستورية وظيفتها الرئيسية هي ضمان احترام الدستور من قبل جميع الأطراف. وهنا أفتح قوس لأعرج على ما ذكر منذ حين بالنسبة لموقف المجلس التأسيسي أو جانب كبير من أعضاء المجلس التأسيسي لا بخصوص المحكمة الدستورية في حد ذاتها، لكن بخصوص إحداث هيئة مؤقتة لمراقبة دستورية القوانين. نعلم أن منذ البداية كانت هنالك رفض لإرساء مثل هذه الهيئات في المرحلة الراهنة. لماذا؟ لأنه أهم جانب في المجلس التأسيسي كان متمسكا بأنه لا زال سلطة تأسيسية حتى بعد إصداره الدستور، والحال أن الأمر لم يعد كذلك، باعتبار أن منذ المصادقة على النص الدستوري تحول المجلس المسمى بالتأسيسي إلى برلمان مؤقت، وبالتالي كان عليه أن يعي بأن التدابير التي سيتخذها منذ المصادقة على النص الدستوري يجب أن تكون متلائمة ومتطابقة مع النص الذي كان هو وراء وضعه والذي صادق عليه. لأن هذا فقط لوضع الأمر في إطار. بالنسبة الآن لانتقاء القرارات التي سنبدي بشأنها بعض الملاحظات، كما ذكر غازي منذ حين اخترنا أن تكون أولى هذه القرارات القرار المتعلق بالطعن الخاص بالفصل 34 والمتعلق بتقديم الترشحات والمرتبط بالتناصف، فكرة التناصف. لماذا ركزنا على هذا القرار؟ لأننا نعتبره قرار بالغ الأهمية بالنسبة لمبدأ أو بالنسبة لمسألة اعتبرت على حق أعتقد أنها ثورية في التشريع أو في القانون الوضعي التونسي. اعتبرت ثورية ديجا منذ انتخابات 2011، باعتبار أن المبدأ هذا تم تضمينه في المرسوم عدد 35 المتعلق بانتخاب أعضاء المجلس التأسيسي. لكن على عكس ما تراه الهيئة المؤقتة، الصيغة التي اتخذها مبدأ التناصف في الدستور تختلف جذريا عن تلك التي اتخذها في مرسوم 35، وهذا ما لم ترم الهيئة الذهاب في اتجاهه، و يعني دحضته ب يعني d'un revers de main دون
نعود إلى قضية التعليل أو تسبيب الموقف دون أن يعني تعطينا سندات أو مبررات تفسر على الأقل، لا نطلب تبريرا من الهيئة، لكن تفسر على الأقل الموقف الذي اتخذته. لا يمكن أن ندخل في حياة سياسية تعلن أنها تقطع مع الماضي على جميع المستويات، لا على مستوى المنظومة السياسية بل كذلك على مستوى نموذج المجتمع الذي تروم إحداثه، دون يعني إعطاء الأهمية المناسبة لمبدأ كمبدأ التناصف فيما يتعلق التناصف على جميع المستويات، لو نرجع من بعد الفصل 46، لكن أساساً على مستوى مشاركة المواطنين والمواطنات على حد السواء في الشأن العام، يعني في الشأن السياسي. بالنسبة لموقف الهيئة في هذا الاتجاه نجد، أو بالنسبة لتعاملها مع الطعن المتعلق بهذه المسألة، نجد لا فقط ضعف في التعليل، بل كذلك يمكن أن نلاحظ أنها سكتت بالنسبة لبعض نقاط الطعن، لم ترى ضرورة حتى في الرد على بعض المطالب. بالنسبة للمسألة الأولى والمتعلقة بمبدأ المساواة، وهو كان أول مبدأ استند عليه الطاعن أو استندت إليه الجهة الطاعنة لإذن مطالبة الهيئة بالرد على هذه المسألة. إذا نجد الهيئة تتحدث عن مبدأ المساواة، سواء كان كما ورد في التوطئة أو كما ورد في الفصل 21 من الدستور، دون أي تفسير للمبدأ. وأعود لما ذكره غازي منذ حين، هذا المبدأ الذي لا يعتبر مبدأ مستحدثا في القانون الوضعي التونسي، كان قائما منذ دستور 1959 هجرة، لكن لا نجد أي مجهود تحليلي من قبل الهيئة لبيان تجليات، لبيان أولا محتوى مبدأ المساواة وتجلياته، سواء كان على مستوى النصوص القانونية القائمة أو على مستوى موقف فقه القضاء بجميع يعني جوانبه في هذا يعني المستوى، أو على مستوى فكرة المساواة في حد ذاتها. لأن فما une frustration اللي نحسوها بالنسبة وكانها أمر مفروغ منه. إذن صحيح دايوغ الهيئة تكتفي بإعادة العبارات الواردة عن الطعن، لا تتخذ أحيانا، إذا لا يعني تتخذ على نفسها حتى مجهود أنها تصوغ المسألة بطريقة أخرى، ثم تتركها جانبا كأنها مسألة غير ذي جدوى أو لا تطرح أي إشكاليات أو لم تشهد أي تطورات في تفعيلها إلى غير ذلك. ثم كذلك بالنسبة للمسألة المتعلقة، أقرأ لكم لو سمحتم بعجالة الحيثية الرئيسية التي يعني اختزلت فيها الهيئة كل المطاعن، لعلمكم هو يعني اعتبارات شكلية بحتة لكن لها أهميتها. الطعن جاء في 4 صفحات، رد الهيئة جاء في حجم لا يتجاوز الصفحة، إذا كان يعني نخليه جانبا المسألة المتعلقة بالشكل في الأصل، من حيث الأصل وهو ما يمس بدرجة أولى، يعني صفحة اللي هي الرد على المطاعن مقابل 4 يعني صفحات بالنسبة للجهد الذي قامت به الجهات الطاعنة. الحيثية التي يمكن أن نعتبرها الحيثية المركزية جاء فيها ما يلي، وحيث اقتضى كذلك بعد الإشارة إلى الفصل 21 المتعلق بمبدأ المساواة، وحيث اقتضى كذلك الفصل 46 من الدستور أن الدولة تسعى إلى تحقيق التناصب بين المرأة والرجل في المجالس المنتخبة، وهو ما حققه الفصل 24. علاش وكيفاش وعلى أي أساس معرفوش، وهو ما حققه الفصل 24 من مشروع القانون الانتخابي موضوع الطعن، حيث نص على تقديم الترشحات على أساس مبدأ التناصب بين النساء والرجال، وحيث اعتبر أن قاعدة التناوب بينهم داخل القائمة أمر ضروري يرجع الصحة، وهو تكريس لمبدأ التناصب العمودي دون أن يكون ذلك عائقا
على الاعتماد على التناصف الأفقي إن اقتضى الأمر ذلك. أي أمر، هذا كذلك مسألة غامضة لم يعني تكلف الهيئة نفسها شرح هذه المسألة، في حين أن الجهات الطاغية عندما تحدثت عن التناصف ميزت بين أمرين. ميزت بين التناصف العمودي الذي كرسه ولم تنكر الجهات الطاعنة أن النص القانوني يعني المشروع القانوني الانتخابي كرس التناصف العمودي مع التناوب بين النساء والرجال على القائمات، ولم يكن هذا موضوع طعنها. موضوع طعنها متعلق بالتناصف الأفقي، يعني التناصف على مستوى ترأس القائمات الانتخابية. وأكثر من ذلك عندما تتعرض الهيئة إلى قضية هذا التناصف تشير إلى أو تتحدث عن أنه النص القانوني الفصل 24 بالتحديد كرس التناصف، الفصل 24 نعم، كرس التناصف على مستوى الترشحات، والحال أن الفصل 46 لا يتعرض إطلاقا إلى إلى التناصف على مستوى الترشحات، بل يتحدث عن التناصف على مستوى الهيئات التمثيلية. وهذا تحدثت في البداية عن اختلاف جوهري بين المرسوم عدد 35 ودستور 2014، والاختلاف الجوهري هو على هذا المستوى، لأن التناصف الذي كرسه المرسوم عدد 35 فعلا كان تناصف على مستوى الترشحات فقط، في حين أن الإضافة ولهذا السبب نتحدث عن إضافة ولهذا السبب نقرأ دستور 2014 على أساس أنه دستور تقدمي حداثي، يعني يسعى إلى تجنيد كل الطاقات الحيوية داخل المجتمع، ولا يروم إلى يعني إلى إعادة يعني إلى إعادة إنتاج إعادة إنتاج مجتمع أعرج، إذا لا يعول ولا يثمن نصف الطاقات الموجودة في نصف المجتمع. إذا يأخذ في الاعتبار قراءة يعني بديهي أنها قراءة مغلوطة للفصل 46، علما وأنه غازي تحدث عن المقرر العام أبو اللوحين، علما أن المقرر العام هو الذي روج وهو الذي دافع عن هذه القراءة في الفصل 46، وهي قراءة يعني مخالفة ل يعني الفصل 46 لا يحتاج أمكن القول إلى تأويل، باعتبار أنه تكريس التناصف على مستوى التمثيلية واضح وليس فيه أي غموض. ورغم ذلك إذا أخذ على عاتقه قراءة يعني مجددة ما نعرفش، لكن قراءة جريئة جدا، واستبدل مسألة التناصف في التمثيل بالتناصف في التشريع. وهنا السؤال الذي يفرض نفسه، ما هي الجدوى إذن؟ ما هي الإضافة التي جاء بها؟ يلزم نعرف احنا في غير الانتربريتاسيون في يعني قواعد التأويل، من المستحسن أنه نعطيه تأويل ولا نرجح التأويل اللي يعطي أن في يوتيل للنص. يعني شنو هي الإضافة، شنو هي الحاجة الجديدة اللي جابها النص؟ إذا كان احنا نعتبر أنه دستور 2014 جاء بحاجة جديدة ولا متقدمة على المرسوم 35، علاش نقراو الفصل هذايا الفصل 46 بنفس الطريقة اللي يقراها؟ يعني من كل الزوايا، إذا كان ناخذ النص من كل الزوايا ما نجموش نخلصوا إلى كون المطلوب هو فقط التناصف على مستوى الترشح مش على مستوى التمثيلية. ثم كيف ما قلت التناصف لا يمنع أو لا يمثل عائقا على التناصف الأفقي إن اقتضى الأمر ذلك. أي أمر يقصد أو تقصد الهيئة عندما تقول ذلك؟ وقتها علاش كلفنا أنفسنا وتحدثنا عن التناصف؟ إذا كان أعتقد أنه إن اقتضى الأمر ذلك يعني إذا كان الأطراف المرشحة رامت ذلك، وقتها شنو الفائدة ما نستغني تماما على التناصف ونقولوا كلما اقتضى الأمر ذلك يمكن للجهات المرشحة إن رامت ذلك أن ترشح إذا قائمات متناصفة سواء كان عموديا أو أفقيا. لأن هذا من زمن.
نلاحظ أنه هنالك ضعف في التعليم من هذه الناحية. الضعف الثاني هو ما أشار إليه كذلك غازي منذ حين، والمتعلق بمسألة بذل العناية والتي طرحتها الجهات الطاعنة كذلك. يعني لا تنجو لا بيرش للانستانس بروفيزوار على أمل أن ترد الهيئة على هذه النقطة. لكن هنا إشكال كذلك. إشكال لماذا؟ لأنه مرة أخرى الهيئة تكتفي بتكرار أو بترديد ما اقترحته الجهات الطاعنة فيما يتعلق ببذل العناية أو واجب بذل العناية، وتقول أنه في نهاية الأمر الفصل 46 لأنه افتتح بعبارة تسعى، فإنه لا يعد أن يكون سوى دعوة للسلطات الأممية للقيام ببذل عناية لا بلوغ نتيجة. لكن هناك كذلك يمكن أن نعيب على الهيئة موقفها التقليدي إلى حد بعيد. هذا يعني أقل ما يمكن أن نقوله بشأن هذه القراءة. تقليدي لماذا؟ للسبب الأول هو أنه عبارة يسعى لا تعني أن الدولة في حل من أي التزام، بالعكس السعي هو العمل على. إذن هنالك واجب محمول على الدولة لاتخاذ التدابير الضرورية لبلوغ النتيجة. صحيح أنها ليست مضطرة لتحقيق النتيجة على الأرض الواقع، لكن مضطرة وأكرر ذلك. لماذا؟ لأن من الخطير جدا أن نتابع أو أن نساير الهيئة في هذه القراءة، لأنها توحي بأنه يعني واجب بذل العناية لا يعد أن يكون سوى التزام أخلاقي ليست له أي تبعات قانونية، في حين أنه فقه القضاء المقارن وأكثر من ذلك، وهنا الجهات الطاعنة اقترحت على الهيئة أسس قانونية للذهاب في اتجاه إقرار عدم دستورية الفصل 34، باعتبار أنه من ناحية لو عدنا إلى فقه الكوميتي دي دروغ دو لوم، هيئة حقوق الإنسان بمنظمة الأمم المتحدة، سنلاحظ أن في ما يتعلق ببذل العناية تقر بأن هذا المفهوم لا ينبغي أن يقرأ على أساس ما تعودنا ربما قراءته في القانون الخاص، وأنه مسألة الحقوق والحريات وضمان الحقوق والحريات يترتب عنها التزام الفعل، التزام التدخل من قبل الدولة لضمانها، وضرورة اتخاذ التدابير وانتقاء التدابير التي من شأنها أن تبلغ هذه النتيجة. وبطبيعة الحال الجهات الطاعنة نبهت إلى هذه المسألة وأقرت أنه على ضوء الآلية التي تم اعتمادها في مرسوم 35، وهي الاكتفاء بالتناصف على مستوى الترشحات والاكتفاء بالتناصف العمودي، آل إلى نتيجة واضحة، هي أن الانتخابات أعطت 27% تمثيلية داخل المجلس التأسيسي، وهي نسبة أبعد ما يكون على التناصف. إذن ثابت على مستوى التجربة أن الآلية التي تم تكريسها في مرسوم 35 ليست الآلية المناسبة لبلوغ التناصف على مستوى تركيبة الهيئة النيابية، وبالتالي ينبغي الإقلاع عن خيار المرسوم 35 والتوجه نحو خيار آخر، تبني خيار آخر. لكن الهيئة لم ترد إطلاقا على هذه المسألة، ولم تجد أو حتى ولو يعني لكي تقول أن هذا غير سليم أو لا يقنعنا أو لا يهمنا، لم ترد إطلاقا، سكتت تماما على هذه المسألة. هذا بالنسبة لفقه المنظمات الدولية. بالنسبة لفقه القضاء الآن، فقه القضاء هنالك توجه في فقه القضاء الأوروبي بالتحديد في المحور الأوروبي لحقوق الإنسان قائم على مفهوم جديد أصبح يحل محل اليوم مشهود واجب بذل العناية، وهو l'obligation بوزيتيف، يعني الالتزام الإيجابي، والذي يضطر الجهات المسؤولة على اتخاذ التدابير في قضية حقوق الإنسان بالتحديد
ضروره اذا يعني بذل العنايه هي ضروره اتخاذ التدابير اولا في اجال معقوله، وثانيا التدابير المناسبه، يعني انتقاء هذه التدابير لتمكينها من بلوغ النتيجه المنصوص عليها في النص القانوني. نجد هذا كما ذكرت منذ حين في الفضاء الأوروبي من خلال فقه قضاء المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان، لكن كذلك خارج الفقه القضاء الأوروبي يمكن أن نستند أو أن نستأنس كما يقال بفقه القضاء في الاتحاد الهندي مثلا، أو كذلك في جنوب أفريقيا الذي تبنى هو الآخر نفس المفهوم في ما يتعلق بهذه المسألة. النقطة الأخيرة وأنهي أعيدك السيد الرئيس متعلقة كذلك في المسائل التي لم ترد عليها إطلاقا الهيئة وتركتها جانبا، مسألة الفصل 146. وهنا أختم بنقطة البداية والرجوع إلى الفصل 21 والفصل 34 كذلك الذي اكتفت الهيئة ب يعني نسخه دون أي تعليق ودون أي تأويل ودون أي يعني توظيف لغرض القضية أو المسألة. الفصل 146 الذي يعطي إحدى آليات التأويل الواجب اتباعها لتأويل النص الدستوري، والذي يقر بأن أحكام الدستور يجب أن تؤول بعضها البعض ويجب أن تقرأ بشكل يضفي التناسق بين يعني مكونات النص الدستوري. لم ترد إطلاقا الهيئة على هذه المسألة، في حين أنها أساسية عند الربط بين الفصول 21 و 34 و 46، خاصة الفصول 34 و 46، لأن الفصل 34 يتحدث عن التمثيلية، يعني واجب ضمان الدولة لتمثيلية المرأة داخل المجالس النيابية، في حين أنه يبدو في الظاهر أن الفصل 46 فصل مختلف ويتحدث أو ذهب شوطا يعني أبعد من فصل 34 وتحدث عن التناصف، ما عادش مجرد التمثيليه. لكن وقت اللي الفصل 46 يدعو كل طرف مسؤول على تأويل النص الدستوري تأويله بشكل يضفي عليه التناسق، لا يمكن أن نقرأ الفصل 34 بمعزل عن الفصل 46. ينبغي أن نقرأ التمثيلية على أساس أنها تمثيلية تكابس التناصف، وهذه كذلك نقطة سكتت عنها تماما الهيئة. إذا اكتفت كما ذكرت منذ حين بفقرة يعني أدخلت فيها كل المطاعم دون أي تعليل ودون أي تحليل ودون أي إضافة يعني تسمح ب يعني طمأنة الأطراف حول مصير النص الدستوري. في الختام ملاحظة وحيدة، أملي أن هذه التجربة المسماة بالهيئة المؤقتة لمراقبة الدستوري للقوانين لا تؤخذ على أنها سابقة بالنسبة لمصير ضمان علوية الدستور مستقبلا، وأملي أن لا تؤخذ مع كل احتراماتي لكل من يجلس فيها، لا تؤخذ هذه التجربة على أنها كانت في يوم من الأيام محكمة دستورية وشكرا.